توكل على الله. ماك غتاخدي confiture عايشه يحطك في عويناته تركزي فيه اويلي. قبلت عليك ما قبلتي عليا، ايوا باز. لا، على هكا هكا. اللهم قوي ايمانك. راك ما لابساش كسوه، راك لابسه 10 ويطلع شوية ويبان القرصون. ويلي ويلي ويلي، هاد الحلقة جد شيقة، هاد الحلقة رائعة. كيف ما غتلاحظوا معانا، بلا ما نحرق لكم المراحل، تفرجوا من الاول حتى الاخر، فيها بزاف د الحوايج غتموتوا بالضحك. هاد العروسة هادي خلقت الجدل، العرسان عليها هكا تيتهاتفوا. غنشوفوا شكون هو سعيد الحظ اللي غتوافق عليه ويوافق على شروطها، ونتمنوا لها التوفيق. تبارك الله عليها، آية من الجمال. وصلنا للشرجم، طلعي لنا الشرجم نشوفوا الشرجم. نخرج، خصني نخرج. لا، غير حلي الشرجم ونشوفوا. وما عنديش الشرجم، عندي الماريو، خصني نخرج. برشلونه، هضري اسبانيوليه. Hola, ¿qué tal? Estás bien. bien? Bien, muy bien. واش نخرج باش تسيقني؟ نخرج، ماشي خرجي. مشكل. خرجي خرجي نشوف. يضربني البرد عليك، ماشي مشكل. انت عمرك طلعتي معايا؟ لا، اول مرة. عرفتي راه السم ديال البرد. ايوا لبسي عليك بعدا شي جاكيطه ولا. انا مرضت انت السبابة الفقي عرفتي شوية. هذا مالو سير انت. صافي، رجعي بحالك. اسمك الله. سميتي بسمة. بس ماش من برشلونه؟ عندك الاوراق؟ بحال كنوجدو. انت فايته طالعه معايا انت؟ لا لا، اول مرة. حلفي بالله. والله لا، اول مرة. اول مرة الفقي. واخا، قولي لي اسمك الله. سميتي بسمة. بس ما شحال في عمرك؟ في عمري 26 داخلة في 27. 26 داخله في 27 عام، وقلتي ساكنة في برشلونه، فايته مزوجه؟ اه. مطلقه؟ شحال بقيتي مزوجه؟ عامين. عامين. درتي الولاد ولا لا؟ لا لا. ما كتولديش ولا؟ لا لا، راه كنت مزوجة بواحد شوية ça va pas، وما يمكنش عاوتاني يجيبوا العيال، ça va pas. كيف ça va pas؟ وراه كان شوية لاباس. كيفاش شوية لاباس؟ كان لاباس عليه؟ زعما زعما. ما يمكنش، زعما ماشي الراجل اللي نجيب معاه الولاد، فهمتي؟ وعلاش؟ الولاد مسؤولية. واش داك لعندو؟ ايوا المكتب، المكتب، شنو نديرو؟ هكاك، هو كان مغربي؟ اه. هكاك، وعامين وانت صابره ولا شنو؟ عامين وانا صابرة. خير خير ان شاء الله. قولي لي، ما كتكمي، ما كتشربي، ما كديري شي مصيبة كحلة، ما كديري؟ لا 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 لا. الصلاة ديالك كتصلي؟ كنصلي. هكاك، وهاد السيد ناوي مع المعقول ولا غطلعتي دوزي الوقت؟ لا، وانا اصلا ناوية المعقول، انا باغا نتزوج. واش هاد السيد ناوي مع المعقول؟ اه، علاش لا؟ اذا كان راجل وقد المسؤولية علاش لا؟ حنا اصلا كنقلبوا على الرجال. ما قلتي عيب. تفضل هضر معاه. سلام، لاباس عليك؟ السلام بسمة، السلام، ça va؟ ça va الحمد لله. انت تونسي ياك؟ تونسي آه. كنهضر شوية المغربيه، تعلمتها من عند خونا الفقيه. مزيان، انا ما كنفهمش بزاف التونسي ولكن راه قريبه، ماشي مشكل. كتهضري شوية الايطالية لا؟ كنهضر اسبانيوليه، ولكن الايطالية راه قريبه لينا. انت قلتي في عمرك داخله في 27، ياك؟ اه. باقي الحال، تقدر تتعلمي يعني شوية اللغه، صافي، حيت انا كنسكن في تعلم، ماشي مشكل. اسبانيا جيت حيت ماشي بزاف وسهلة بالنسبة لي. اه، حتى انا البلاصة اللي نسكن فيها كيهضروا اللغة الالمانيه. ما كيهضروش l'anglais؟ حيت انا كنهضر ب l'anglais. اه، كيهضروا l'anglais، لكن اللغة الرسمية كما نقولوا هي الالمانيه. شمن جهة ساكن؟ في لوتسيرن، ما عرفتش كان تعرفيها، في ال centre وين؟ تاع سويسرا، لوتسيرن اسمها البلاصه. ما كنعرفش. اه، في ال centre مزيان. ديال سويسرا. المهم، انت فين في اسبانيا؟ برشلونه. برشلونه. والعائلة ديالك كلهم في المغرب، لا؟ نص نص، حيت انا خلقه في السعوديه، عندي عائلتي شوية في السعوديه، شوية في المغرب. اش معناتها شوية في السعوديه، شوية في المغرب؟ وعندي خواتاتي في السعودية وعندي خواتاتي في المغرب، عندي اختي في اسبانيا. الوالدين فين كاينين؟ في المغرب. اه، OK. ومتشرفين بسمه. وباغيه ديري الوليدات، لا؟ وضروري، الزواج هما الوليدات. صافي، مزيان اخي الفقيه. واش عندك شروط بعد؟ بغيتي شي، عندك شي شروط؟ الشرط اللي عندي هو تكون راجل ولد الناس وتصوني وتحطني في عويناتك، صافي، بركه. ولا كتب المكتب، ما تكونش عندك مشكلة زعما مع بنتي؟ لا لا، نحسبها فحال بنتي. هذا هو الشرط الوحيد ديالي انا. اه، صافي، نحسبها فحال بنتي. لا خذيتيني انا، راك بحال خذيتي بنتي معايا، فهمتي؟ لا لا، كون هاني. paquet مع بعض، فهمتي؟ كون هاني، نحسبها فحال بنتي. الله يحفظك. هذا هو الشيء اللي كاين اخي الفقيه. باين فيها بطفله معقوله، الله يعمرها دار. صافي، لكن انت عندك شي حاجة باغي تقولها اخي الفقيه؟ انا كنتصنت لك. الله يكمل بخير، الله يسر الامور. واش بان لك انت اخي الفقيه؟ انا بان لي كل خير. والله؟ الخير كله بان لي انا. اش غيبان ليا؟ تبارك الله، بجوج بكم منورين. والله لا بصح. اللي منور الفخر. آه، ما شاء الله عليكم. وانت شنو الشروط ديالك؟ هذا هي الشروط ديالي اخي الفقيه. انا كتكون هي باين فيها الحق تاع الله، يعني الانسان كتشوفه كتعرفه، يعني من حركاته، من هضرته، فهمت؟ شوف. باين فيها طفله رزينه ما شاء الله. هي باش نكونوا واضحين، هي بنت الناس معقوله، باغا الزواج، باغا الحلال. انت تا ولد الناس. الله لا يكبر قسم بك. الله على ولاد الناس وبنات الناس. صافي. يخليك الفقيه، داكشي اللي خصنا، حتى حنا كنقلبوا على ولاد الناس. باش نكونوا واقعيين، باش ما نبقاش نكذبوا على راسنا. داك الشيء راه باين، علاش غنبقاو نحفروا فيه؟ انسان راه اللي ولد الناس ولد، واللي بنت الناس راه بنت الناس. هذا هو اللي كاين. وكل شيء بالمكتوب اخي الفقيه. هذا ما كاين، هذا ما كاين. الله يجعل الله. كل شيء باقي مسعود. شوف شحال من بكري، من قبيلة ونحن دايرين النداء النداء النداء، عطش طريقي شاح للي جات بسمه. ها ربي يسخر لك فهاد وجه الخير. الله يكبر بك اخي الفقيه. الله يجازيك بخير الفقيه. هذا ما كان، ربي يسخر لكم امور. وانت يا عجبك هذا السيد؟ اه. كيفاش اه؟ اه، عجبني، زعما ولد الناس كيبان. واخا، باش نحطوا السيد في الصورة وما ما نكذبوش عليه. السيدة راه دايرة واحد الوشيه في رجليها، راه مواشمه في رجليها، راه كتشرب، راه كضرب علاش؟ طاسه، راه كضرب طاسه. علاش فين شتيني؟ راه كدير الوشام، راه كتلبس عريان. هذا الشيء واش قابل عليه؟ باش نكونوا واضحين، واش نكذبوا على كتصلي هي؟ لا، شوف، الله يجازيك بخير، انا نهضر لا، معاك ما في واحد خصناش نكذبوا الموضوع. على السيد، السيد راه ما خصناش نكذبوا عليه. لا لا، بلاتي بلاتي، نقول لك واحد الحاجه، بلاتي. انك تمشي تقول للواحد انه كيدير واحد الحاجة وانت ما عارفش لا، وحكمتي شوف عليه شوف شوف. بالصوره. اسمع اسمع اسمع. راه اسمع. غلط. غاسمعني، واش انت ما كتعريش؟ لا اسمح لي، راه انا عايشه سني، بما انه انا ما عنديش راجل اللي يحكمني. مثلا انا بحالي بحال كاع البنات، كنلبس، كنماركي، دابا غا سمعيني، دابا غا سمعيني، دابا غا سمعيني. تغلط عليا انا وتجي تقول عليا شي حاجة ما كايناش. دابا غا سمعيني، دابا غا سمعيني، ما غلطت عليك ما والو، انا ما غلطت عليك ما والو. واش داكشي اللي شفتو انا قلته للسيد، واش نكذب عليه؟ اشنو شتي كاع؟ شفتيني لابسه بحالي بحال البنات؟ شافت فخادك عرياني. ايوا. للأسف حنا شفناه هادشي في ال compte ديالك. صراحة البنت زوينة ما شاء الله عليها، ما عندنا ما نقولوا فيها. وانتم شوفوا السيد راه تاينتر مع راسو، ما داهش فيه الفكري كاع. شافو السيد راه باك سيكمي، ما عرفتوش شافو ولا ما شافوش. البنت كيف ما شفنا زوينة، ايه من الجمال. عندها شي صور في الحساب ديالها، انتم غتشوفوا المفاجأة في الاخر اش غادي دير. في الصورة باش حنا ما نكونوش حنايا نكذبوا على السيد. ماشي اي وحده كتلبس كسوه وكتصاوب شعرها وكتماكي راه خايبه. دابا انا ما قلت لك والو. دابا انتيا كتلبسي واحد الشكل عريان، السيد خصو نعرف انا نقولوا هذه. يعرف عادي، انا عايشه في برشلونه. واش ما كتعريش فخاطرك؟ ما كنديرش تبنيه، وكنلبس كساوي وكنلبس عادي، كنلبس داكشي اللي كيلبسوا كاع البنات. ولكن ما تجيش اخويا وتحكم عليا وتقول بلي راه كتشرب كضرب الطاسه. راه انا عندي والدي وعندي خواتاتي كيتابعوني في ال live، حشوبه عيب وعار. هاتي دابا غدير لي داكشي ديال الخيط الابيض وبديت تبكي ليا. دابا حنا شوفي انا قلت لك احتراماتي لك ياك، غير هو انت كتعري فخاضك. وكنلبس كساوي عادي بحالي بحال كاع البنات. واش هاد البنات ما كيلبسوش كساوي؟ دابا انت انا قلت لك ما تجبديش يا البنات، هضري على راسك. واش ما كتعريش رجليك؟ كساوي عادي. واش ما كتعريش رجليك؟ كتعري رجليك عادي. خصنا نقولوها لي، نقولوا لي راه كتلبسي عادي. انا نقولها لي، انا كنلبس كساوي وكندير ماكياج وكنصاوب شعري بحال كاع البنات. دابا شوف، اجي نقول لك، واش الشيخه اللي كتشطح كتخبي وجهها؟ ما كتخبيش وجهها. ولكن انا ما كنشطحش، فاش نكون كنشطح غنكتب انا راقصه. انت راه شطحتي راه مصيبة. غير هو شوف، خليك عام السوره. انا لا كنت راقصه نكتب انا راقصه. شوف دابا السيد انت دايرة. ولكن يمكن هو open mind وكيعجبوه البنات كيلبسوا كساوي. لا. لا، انا بغيت نسال سؤال، بغيت نسال. دابا بلاتي بلاتي، دابا انت المراة ديالك ماشي مشكل تلبس الكساوي. اش معناتها الكساوي خالف فقيه؟ اشرح لي. انا نقول لك، مثلا دابا الصيف، الحراره، غنلبس كسوه مثلا هكا قصيرة على شنو سميتها، الركابي. وانا هذا السؤال اللي بغيت نسولو. انا célibataire، ما عنديش راجل اللي يحكي. اويلي اويلي، راك ما لابساش كسوه، راك ما لابساش كسوه، راك لابسه 10 ويطلع شوية ويبان القرصون. شحال قصيرة بس؟ شحال بلاتي، دخلنا عليك بالله، شوف دخلنا عليك بالله. نقدر والله الفقيرة انا بنت الناس، غير انت كتظلمني. دخلنا عليك بالله، انا اللي غلط، وانا سمحي لي وانا غلط في حقك، وانا اللي حمار، وانا اللي ما نسواش ياك. حاشاك اخي، حاشاك. تحت اذنك، بعد اذنك، نقدر نوري الصوره؟ لا ما توريهش، هو غيدخل ال profil ديالي وغيشوفها. اذا ما بغيتيش توري ما نوريكش حقك. ولكن غير هو هذيك الساعه. غير هو اختي، غير هو واحد الصورة راكي لابسه، شوف لابسه هذوك الشراوط ديال الماوكلي ديال القرود، راه كون شوف شوية يضرب عشي ريح راه غيبان داك الشيء. رئيس الوزراء. لا شوف انا عندي واحد، شوف انا كنقول الصراحه، كنقول ان شاء الله يا ربي نهار اللي غنلقى راجل ولد الناس ولد الحلال غادي نتبدل، غادي نمسح داكشي كامل وغادي ندير الحجاب وصافي، غنبني حياتي من اول وجديد. داكشي سن المراهقه. دابا اسمعيني، دابا انا ما قلتلكش ما تلبسيش، لبسي بحال البنات، وكاينه تصاورات، شي تصويرات هذو معيقين، حشومه كاع ديريهم. والله حتى غنمسحهم اليوم صافي. توعديني قدام هاد الناس؟ وكان وعدكم غادي نبدل. هذيك الصورة في هذوك الشراوط ديال، راك عارفين اش كنهضر. وهذيك راه كنت في الصيف ومشيت مشيت للمربيه زعما، وانت كتعرف الاجواء داكشي. دابا خليني من الصيف ولا المربيه، حيدي ديك التصويره ماشي ديالك، انت بنت ظريفة بنت الناس. والله تنحيدها الفقيه. ايوا ديك التصويره ما ديالكش. صافي، راه غير الشيطان مرة مرة كيجي كيبقى يدور بينا. والله ما انا بنت. واخا، وبالنسبة بليا ما بلياش. والله ما بلي، انا راه دايرة العمرة جوج مرات الفقيه. اللهم قوي ايمانك. والله راه انا خلقه في السعوديه، خلقه في الرياض، راه انا كنت كنمشي للعمرة وانا صغيره، ولكن فاش كبرت بديت كنعرف راه درتها لراسي. كيفاش؟ شرحي لي كيفاش انت تسيبتي التسيبه، شرحي لي. ما تسيبتش، انا والدي كانوا عايشين تما وخلاقي تما. يعني دابا اش نقول لك؟ والدي كيشوفوا هاد التصاور بحال هادو بلا ما تكذبي عليهم؟ الصراحة والدي ما عندهمش التيك توك. لا، والديك لو شافوا هاد التصويره تجيهم عاديه؟ لا، ما غيجيهمش عادي، ديك الساعة بارك. عرفتي كيفاش مصوره؟ نوريهم كيفاش مصوره. ها كيفاش مصوره، ها على رقبتي، على رقبتي، ها. وراه شي ايامات بغيت نرجع موديل ساعه. على رقبتي، ها شوف، ما كاين لا حوايج لا واحد، حيدو جلاب، حيد كلشي، مصوره. شوف، ها ليحه، ها الشرويطه على هنا، ها شوية وبان رئيس الجزائر، ها. عبدو، راه ما بغيناش نتزوجوا. ها هي كمصوره، ها كمصوره، ها كمصوره، ها كمصور على رقبتي. وراه دابا دابا انا طالعه دايرة نداء. وراه باش نكونوا واضحين، ما راه شي حوايج راه ماشي. قلت لك غادي نمسحها، والله حتى غنمسحها، وعدتك. واسمحي لي، راه حيده، ما ديالكش ديك التصويره. والله ما ديالي، راه شي ايامات تخلي الشيطان بدا كيقول لي ديري داكشي ديال دخلنا الموديلات. عليك بالله، دخلنا عليك بالله، غنهبطك دابا. حيديها ورجعي، حيديها دابا ورجعي، نهبط لك، رجعي باش نشوف واش تحيدو. حشومه كاع صاحبي، تصاور زعما خصهم جاي يكونوا هادو كاع. حيداتها، واخا بلاتي نشوف، تنشوف واش حيداتها. حيداتها، سير طلع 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 طلع، حيداتها، طلع، صح، الا حيداتها مزيان. واش حيدتيها ولا غير ماسكيتيها؟ والله الا حيدتها. درتي لها supprimer؟ اه، supprimer. ماشي سديتي على القفل؟ لا، supprimer. شوفي فيه مزيان. والله حتى supprimer، اش غندير بهم؟ صافي خليهم نحتفظ بهم ما عندي. يبغوا تعاود تحلي لها القفل. لا، حنا ما صدقنا لقينا راجل. ها؟ حنا ما صدقنا لقينا راجل. كيفاش كتقولي انت؟ قل لك حنا ما صدقنا لقينا راجل الفقي. كيف ما صدقنا لقينا راجل؟ وما صدقنا، يعني ما صدقنا لقينا راجل. دابا قولي لي من الاخر، واش انت باغا المعقول ولا ما باغاش المعقول؟ والله حتى باغا المعقول الفقي، راه شهر وانا باغا كنفكر في الموضوع، صافي. كيف شرحي لي شنو اللي خلاك تزوجي؟ حيت صافي بغيت نشوف وليداتي. لا، ماما دايما الصراحة كتقول يا بنتي بغيت نشوف وليداتك يا بنتي. ماماك هي اللي شجعتك تزوجي؟ ايوا صافي، حيت انا صراحة دوزت من واحد التجربة فاشلة وجاتني ال dépression مور داكشي، فهمتي؟ ما بقيت كنخاف من الموضوع ديال الزواج، بقيت كنتهرب، ولكن دابا صافي. اجي نقول لك، داك الوشام وشمتيه قبل الزواج ولا بعد الزواج؟ لا، هذاك غير permanent، هذاك كيزول مور الزواج. انا شدتني dépression خايبه. كيفاش permanent؟ زعما كيزول. كيحيد؟ اه، كيحيدها بوحدو. تقدري تحيديه، تحكي عا بيديك ويحيد؟ اه. صافي، عندك عا في رجليك؟ اه صافي، حيت اصلا كانت ليامات الصيف والبحر وفات ما ندير داك الحنه دغيا كتزول، درت هذاك. اشنو دايرة وشنو دايرة تما؟ دايرة واحد الزويويقه. اشنو فيها؟ ورده. ورده، هي ما كاين بس كاينه عا تما، صافي؟ صافي، وكتزول. وغتحيديها؟ غنحيدها طبعا، غنحيد كلشي، راه غنكون ام، لا انا ام المستقبل. ومني غتزوجي غديري الزيف ديالك وغتستري؟ اه، ندير الزيف. هكذا؟ والله. اش بالك اخويا؟ دابا انت اللي كرهتي فيا الفقي. اسيدي. لا، شوف شوف شوف، نقول لك واحد الكلمه. راه ال réseau ال réseau ما عندكش ال réseau، تحرك. لا، ماشي كنبدا. اه، ما عندكش ال réseau، تحرك من تما. اه، قلت لك مع كنقرا في الكومنتات كل شيء كيقول لي يهرب. بنات، شوفي شوفي، بنات، ماشي الفقيه، ماشي غير الفقيه، راه قبل ما يهضر الفقيه. ايوا قبلت عليك، ما قبلتي عليا، ايوا باز. لا، ما فهمتينيش اختي، ما فهمتينيش بسمه، ما قال لك فهمتينيش. كلشي قال لي هرب، دابا انا قبلت انا ما عليك شفت وانت ما قبلتي لا عليا. ما. انت باقي ما كملت الهضرة ديالي. كمل. دابا انا اللقطة اللي درتها انت دابا عجبتني، مشيتي حيدتي هذاك التصاور وباغي المعقول. دابا هذه un geste qui compte، فهمتي؟ باين. فعلا اللقطة اللي دارت دابا ديال انها مشات نزلات ومسحات الصورة ورجعت طلعت، هذا تيعني ان البنت باغية تتزوج وماشي تتولى ولا تضحك. وكانت صريحة، قالت لك انا عايشة السن ديالي وبانها الا تزوجات ما غاديش تبقى دير داك الشيء، صافي راه غادي تولي ام وتولي مسؤولة. كلامها كان على صواب، نتمناو خير. حاجة هو ما قال لك والو. قلت هو قال لي هرب. هو قال لك الناس يقولوا، ماشي هو، الناس كيقولوا قالوا ليه هرب، شيء عادي، ماشي غير اول مرة. انت شحال من مرة كطلع شي بنت مع واحد كيقولوا ليه هرب، ماشي اول مرة، يعني عادي. كيبغيوش الخير للناس. لا، ماشي قضية ما كيبغيوش الخير الناس، قضية كل واحد والراي ديالو، كنحترموا اي واحد في الراي ديالو. غير هو. دابا هادشي تصويت. الا انت كنتي مهتمة راه الامر كيخصك انت وكيخصو هو. الناس عندها اراء ديالها وكاين في الاخر انتم اللي معنيين بالامر. يعني الا انت بغيتي هو بغاك، راه حنا ما نزيدكم على الخير. هذا الشيء اللي كاين. ها انت بلاتي غندير واحد التصويت، صوتوا لي على هذه البنية هذه، قولوا لي اللي قال صالحه يبتسم، اللي قال موي صالحه يبكي. صافي نشوفوا التصويت. الناس كلهم غيقولوا صالحه حيت درتي واحد ال geste زوين، الناس عجبتيهم. انت شو تبارك الله كلشي مبتسم لك. ربي يخليكم. كلشي بسمة. مبتسم. يعني باش نكون واضحين، دابا الناس كانت عندهم واحد الحاجة، قال وليد دخلت شفتها ما عجبتنيش قلتها لك، حتى هو خصو من حقه يعرفها. منين حيدتيها؟ لا لا، من حقهم، حقه. ومنين حيدتيها طلعتي في الناس في نظرهم صراحه. يعني كيعجبني انا الانسان اللي راه كاينين شي وحدات كيطلعوا عندي هنا وكتقول لها شي حركة بحال هذه وكتقول لك لا انا ما دايرة والو. دابا انت بالنسبة لك هذيك عادية ولا ماشي عادية؟ لا لا، هي غلط والله. انا كان خصني غير شي واحد هكا يجرني ينصحني شي حاجة ونديرها، فهمتي؟ ديريها. لا، زعما غير النصيحة كنتقبلها عادي، وراه بصح يقدر يكون عندك الصح في الموضوع، فهمتي؟ وراه ماشي عنده يقدر الصح يكون ماشي عندي يقدر. الصح، ماشي يقدر. دابا انت مازال في يقدر ولا؟ لا لا، راه بصح عندك الصح. هو انت تبارك الله ما خصك الله في الجمال حتى حاجه، زوينة تبارك الله، دريويشه. الى شديتي واحد الطريق زوينة راه غتزيدي تباني جمالا اكثر. والله داكشي اللي بغينا نشدو طريق الله والله. حيت شنو معنيتها ان واحد يشوف رجليه في العالم كامل؟ ما عندها حتى معنى. الصراحة ما عندها حتى معنى، غير ما عندها حتى معنى. راه لا كنتي زوينه، راه لا كنتي زوينة راه ما غتبقايش زوينه، ولكن غتبقى ديك الصور ديالك ما عندها حتى معنى. انسان يدارك وشكون اللي ما كيغلطش فينا؟ راه كلنا كنغلطوا. راه ربما الاغلاط اللي دايرين هاد الناس اللي كيتفرجوا اللي دايرين حنا اكثر منك انتيا، ولكن انسان يستر راسو وشي حوايج ما يبينهاش، حيت راه شوف راه ربي يسترك ويغفر لك، ولكن البشر راه صعيب. انا كنقول لك الصراحة والله عندك باش نكون واضح، انا راه ما كنت نقول لك والو، ولكن الناس بداو كيكتبوا فار وداك الشيء دخلنا راه لا. دخلت لا راه بالعكس. كنقول. والله فرحت الفقيه حتى طلعت معاك ونصحتيني هاد النصائح وندرت بهم والله. انا طيب، سنة التصويت. أنا حبذا كنت طلعتي معايا وتحيدي داك الشيء قبل ما تطلع، ولكن منين ورا شافهم الناس انا ما عندي ما ندير. وربي بغاك تنصحني هاد الليلة باش ندير بالنصيحة اش ديالك. قلتي اخويا؟ قلت لك سال التصويت. التصويت سالا قبيلة. واش قالوا؟ قالوا الله يعمر هذا. صافي. دابا انت نسى التصويت، قول دابا هضر انت. انا قلت لك الراي ديالي. الطفلة ما شاء الله قبل ما تدوي انت وقبل كذا بقيت كنشوف كنتصنت وشوف اخي الفقيرة، ودابا ال geste اللي دارتها عجبتني باش نكونوا صريحين. صراحة وهي باينة باغية المعقول. الا ما دارش شي القفل رانا مازال ما تيقش. لا لا. بالضبط. مسحتهم. راه مسحتهم وما غاديش نبقى ننزل كاع داكشي. واحد البنت كانت طلعت معايا، فين تباني انت مازال راه شوية. واحد البنت راه فين تباني، راه اش نقول لك، راه كيما خلقات همها وقلت لها سيري هبطي حيدي داك الشيء ورجعي عندي. اش دار؟ مشات دارت لهم القفل طق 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 طق، قالت لي خويا والله ما عمري بقى ندير داك الشيء. من ورا ما مشات مع عندي من ال live، السيدة عاد احترفات ولات pro، ولا. لا، تبارك لا، لا، الله. لا. كيطلعوا لي الستوريات ديالها، تبارك الله، كانت كتوري على ليمونه ولا تتوري جوج، ولات كدير promotion. لا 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 لا، ما نوصلوش السي الفقيه داك الشيء. لا، هو كنقول لك اللي كاين، باش كنقول لك اللي كاين. دابا انت كنتي صادقة فعلا، حنا دابا ما حنا دابا قلتي، ولكن غنشوفوا. لا، تشوف، والله انت غتشوف. ايوا صافي. الصراحة والله بحال خويا الكبير كينصحني، بالعكس ندير بنصيحه. وهادشي اللي كاين. انا ما نبغيش لك شي حاجة ديال الهضرة ولا نبغي شي واحد يقول فيك شي حاجة خايبة ابدا. ربي يخليك الفقيه. وراه هذا زواجه بسمه، راه ماشي ضحك. هي بصح حنا كنا كنستناو غير. راه شوفي، انت فايت مزوجه ومطلقه، وانا فايت مزوج ومطلق، يعني عارفه واش كاين في الزواج، يعني ماشي. سمحوا لي واحد شوية ندير ال charge. فهمتيني يا بسمه؟ دابا بسمه، السيد واش باغية بالمعقول ولا ما باغياش بالمعقول؟ واش بغيتي ولا لا؟ لا لا، باغا، يعني نقدر. انا كنعاود نقول لك حيت انا ما كنتفلاوش، الا كنتي ما باغاش راه الله البنات اللي باغين. لا لا، راه باغا، يعني ولد الناس ومزيان. السيد راه ماشي، راه راجل خدام على راسو وباغي المعقول، يعني الا كنتي باغا المعقول قولي. حنا باغيين غير المعقول. ها؟ تقول لك حتى حنا باغيين غير المعقول. ايوا الا كنتي باغا المعقول توكلي على الله سبحانه وتعالى. توكلوا على الله ان شاء الله. راكي فرحانة بسمه؟ فرحانة الحمد لله. تعرف انا فاش فرحان؟ والله لا لا هداك الله وحيدت هذاك الشيء والله. ورحيت مسحتهم دابا. لا انا نهضر لك، قلت لك فرحت ليك والله، لا من قلبي فرحت ليك. لا، انا واحد الانسانة كنتقبل النصيحه، واذا درت شي حاجة غلط كنديرها وكنقول لا، مثلا الله يسمح لي، ولا عايش واحد النهار ما نبقاش نديرها، عادي. يعني انت اللي كتعرف البنات فاش كيكونوا مازال صغارين وفرحانين براسهم كيبغيو يديروا هادشي هذا وصافي، ماشي كنديروها باش نبغى نوري الناس ولا باغا، لا لا. صافي، هذا الشيء اللي كاين. وانت راكي غادي تكوني ام باذن الله، يعني غادي تكوني انت المثال ديال اطفالك. طبعا. يعني. هذا واحد الوقيته وكدوز عاوتاني، فاش سبحان الله، فيما كنكبروا كتبدل العقلية وكتبدل كلشي. الله يحفظك، صافي. قولي لي، كطيبي شوية في الطياب؟ حادقه شوية ولا والو؟ لا لا، كانت هذيك هي الحاجة الوحيدة اللي كنعرف نديرها الفقيه، هي الطياب. كطيبي؟ كنطيب ضروري، دابا حنا في الغربة. شنو الطياب اللي كطيبي مثلا؟ كنطيب داكشي ديال المغربي كامل، كنطيب طواجن، كنطيب دجاج محمر، اللحم بالبرقوق، ندير كسكسو. كسكسو، كيفاش كديري كسكسو؟ كي كندير كسكسو؟ شرحي لي كيفاش كطيبي. كنطيب الخضره، كنطيبو الدجاجه. كيفاش كنطيبوا الخضره؟ ما تزربيش عليا. وكنسقيو كسكسو. كنسقيو كسكسو، باين كتعرفي ديري كسكسو. وزعما انا ماناش نشرح لك، ولكن خصني ال matériel ونصاوب. ال matériel غادي تركبي البيبان. تي دابا كنهضر معاك، قولي لي كسكسو كيفاش كطيبيه. حنا جبنا لك كسكسو، جبنا لك الخضره، كيفاش، شنو المراحل اللي كتبداي بها؟ سيري معايا دقه. غسل الخضرة. هي اللي كديري. كنغسل الخضره. اها، غسلوا الخضره. كنقشرها. نقشروها هي. وكنحطها وكندير ليقامه. اش من اقامه؟ كنديرو فلفل كحل. كنديرو شنو هادي سميتها. والله ما كتدخل الكوزينه، بالرب العلي العظيم ما كتدخل الكوزينة وكتحط يدها في الطياب. هادي شتي هادي. تخليني نعيط لماما دابا. الشي هادي انا شوف نتغسل بالبول وصاني كروه. هادي والله ما كطيب. شي ملي كتكفل الفلفل الاسود باينة ما شتي كطيب. انت باش كتبقى تحلف، كتبقى علاش ما تحلف. قلتيش البزار، الفلفل الاسود؟ يعني انت باقا حاصله مع راسك. زيدي زيدي البزار، زيدي شنو اخر؟ دابا انت اللي كتبقى تحلف على شي حاجة انت ما دابا انا كتعرفش. انا ماشي مشكل، انا غلط. قولي لي اش كديري لهم. واخا سيدي، الابزار وسكينجبيل والخرقوم. زيد. OK وصافي، كتبقى حتى كطيب، كندوزو للكسكسو، كنسقيو الكسكسو المرة الاولى والثانية والثالثه. والملحه وصافي فين؟ فاش كيطيب معانا. والملحه فينا هي؟ حنا جنون. وضروري نديرو الملحه، شنو غنساو الملحه؟ الملحة هي كلشي زعما، حنا ما كنهضروش في التفاصيل زعما. وصافي، وديك الساعة فاش كيطيب لينا السكسو، كيطيب لينا الدجاجة ديالنا. اذا بغيتو تحمروها كنحمروها، بغيناش نحمروها كنحطوها هكذاك هي والخضيره. واذا بغيتي تزيدي عليها شوية ديال اللوز عاوتاني حتى هو كنقليوه. ايوا صافي، وكنقدموا الطبق ديالنا. نقول لك عاوتاني الدجاج محمر كيفاش كان. يا الطياب يا اللي كيدير جرثومة المعدة يا خويا. عرفتي الفقيه مشيتي كليتي الماكلة ديالي، والله حتى عرفتي غتنسى هاد الهضرة كاملة اللي قلتي، غتقولي اسمح لي اختي. اها. بصح السي الفقيه، والله ديك الإنسانة اللي تتكون محقورة وتشوفها وتشوف الضفران والشعر والوجه والماكياج وتقول فيها بأنها هادية ما تعرف طيب حتى بيضة، قسما بالله لا تيخرج منهم العجب. تيكون طيابهم رائع، تيكون طيابهم متول وبحالهم. صراحة باينة فيها تطيب زوين عندها مع البريستيج. ايوا نشوفوا حلقة اليوم شنو غادي دير. يطيب كنديرو معاه شوية ديال دابا القرفه اللحم كيفاش والسكر. كنطيبو؟ واش كديري فيه الاقامة؟ حتى هو نديرو الاقامة ديالو، كنديرو الابزار. كيفاش هو الاقامة؟ كنديرو نحطو سيك؟ الابزار. نحطو سيك. لا زعما نقول لك حتى الاقامة، كنديرو الابزار والكيمون وشوية ديال السكينجبيل وشوية ديال التحميره، حيت شوية غير باش تبدل اللون وصافي. وكنكثروا من البصله ضروري، اللحم البرقوق ضروري نكثروا من البصله وصافي. كنخليوه يطيب، كنديروا البرقوق عاوتاني كنديروه يطيب شوية، وكنديروا معاه القرفه والسكر. اويلي على وصافي الكي حتى كيتعسل. اويلي على الكيمون في اللحم البرقوق الطيب. كيجي زوين والله، انا كيعجبني الكيمون كنديرو في كلشي. الكيمون في اللحم والبرقوق. والله شوف واخا هكذا كتاكلو غيعجبك. دخلنا عليك بالله لما ديري لي هاد، شوفوا يدي اللي كطيب، ها ديري هكا قربي حتى الكاميرا نشوفوك. شو اللي يدي اللي كيطيبو كيغسلو، شو يديها كيديري؟ فاش كنكون كنطيب كندير هذا. يديها بحال خرجت من كرشمه، باقا جداد ما مستعملينش. ولكن فاش كنطيب كندير شنو سميتو؟ اش كديري؟ المضل. كندير كيش كنسميهم؟ Les gants، les gants. اه كندير les gants. مزيان مزيان مزيان. ايوا اش غنقول لك؟ انا شوف، انا من دابا الفوق غنبدل المحتوى ديالي وغنبقى غنبقى نصور الطياب باش تتاكد. ياك؟ اه. غتحيدي العرا. من دابا الفوق غنبدل المحتوى، بيضة قليتها غنصورها. بيضة. اللي طيبت زعما، اللي طيبت غنصورو نوريه. غتحيدي العرا. غنحيد العرا. ايوا صافي. غندير قناة ان شاء الله ديال الطبخ. ولا حيدتي العرا انا اول واحد ندعمك. والله حتى غادي نحيد العرا وغنبقى نصور داكشي ديال الطبخ. انا حيت عندي اول الموهبة واحد الصراحة. انا اول واحد ندعمك، انا اول واحد، ولكن تحيدي داكشي اللي كنتي كديري. غنحيد العرا وغنبقى نصور غير الطبخ من دابا الفوق. ايوا انسان تا غيدخل تاني غيتزوج، سي دير عقلو. والله صافي. قولي لي اش كتخدمي انت؟ والله لا بغيت نسولها اخي الفقيه، بغيت نسولها ونقول. انا ميك اب، صراحة انا زيانه. ولكن زيانه على قدي، فهمتي؟ ماشي شي زيانه مشهورة. كيفاش؟ زيانه اللي كتصاوب المكياج والمشاطي الناس فاش كيكونوا غاديين حضارين. عاوتاني حتى هي نصيفطها لك، يلا تشوفها. حتى هذا فين مشى؟ واش هو طلع كيكمي؟ هو كيدير ديك الشيشة électrique. ديال الضو، هذيك ديال الضو. انا ما يسحب لي ما كيدير والو. على ما بغيتيش كيدير الضو. لا ماشي مزيانه هذيك، كدير الماء في الرئه، من بعد يمشي يمرض لي. انت اش كديري ديال الفاخر؟ انا ما كندير والو الفقي، كنقولها لك ونعاودها لك، ما كنعمل والو. وصافي يطلعني كنعمل شي حاجه، ما كنعمل والو الصراحه. ما نلومكش حيت دابا حنا دابا غنعاود نسولك، واش ما كديري حتى شي حاجة في البلية؟ انا جاوبيني بصراحه. والا كنت كندير شي حاجة بيها تلقى وجهي هكذا منور، تجبرني دابله وحالتي حاله. اه والله العظيم، شوف اقسم بالله الا كيضربوا الطاسه ويشربوا ويغبروا ويقرقبوا وتلقاو وجههم هكا. لا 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 لا، خاطينا هادشي هذا، اعوذ بالله. هكا ضاوي كتلقاهم هكا ضاوي. دابا تشوفي كلشي عمليات تبييض تجميل، ما تبقايش تقول لي واش كندير ولا ما كندير. هاد الهضرة اخو كولي. ولكن انا اذا كنت كندير شي حاجة راه غنقول. شوفي هاد الهضرة، كاين دابا كاين النور ديال الفيلر، كاين النور ديال البوتوكس، كاين النور ديال التبييض، ديال التكميم، ديال التضييق، ديال تبارك الله النور ديال المصطنع موجود. تقولي لي ما كندير غيبان عليا، راه ما كيدير. لا لا ما كنديرش. لو كنت كندير غنقول لك بغيت حتى شي راجل كيدير. حقا انا ما كنعملش، ما خصنيش شي واحد يكون كيعمل. واش كتخدمي انت تما؟ انا دابا ان شاء الله طلعت، مازال ما قديت وريقاتي، داكشي علاش مازال ما لقيت خدمة. فين كنتي انت قبل ما طلعي؟ كنت في طنجه. امتى باش طلعتي دابا؟ ماشي بزاف، ان شاء الله دابا واحد العام. عام. عام. ايه، وفين ودابا فين ساكنة بوحدك؟ دابا في برشلونه، ولكن اختي قريبه مني، انا خديت واحد بلاصة. خديتي استوديو؟ بحال كاريه تما برشلونه؟ 500. في عاد بيت وكابينه؟ بيت وكوزينه على برا، واحد الصاله صغيرة. وشكون اللي كيخلصك؟ والديك؟ اه. مزيان. وكيفاش طلعتي، بلا وراق ولا كيفاش؟ لا طلعت بالفيزا، الفيزا ديالي. حرقتيها؟ اه. انت تحرقي الفيزا انت؟ انت راك واحد انت راك واحد الشويطينه، واحد الشويطينه انت. علاش ما كتثقش بيا؟ اي هضره كنقولها ما كتثقش بيا. انا عارفك كتميسكني تتميكني. والله سيدي الفقي لا غير كتظلمني. واخا دابا انت باغا تزوجي ياك؟ اه. واخا قولي لي شحال العمر اللي بغيتي تزوج، السيد اللي بغيتي شحال خصو يكون في العمر؟ انا ما عنديش مشكل، يعني يكون في l'âge ديالنا، ما الحق ما يكونش كبير كبير، يعني من l'âge ديالي حتى ل 35 36. اعطيني قولي لي l'âge ديالك ما بين وبين تقريبا. يعني انا دابا في عمري 26، يعني هو يكون 30، من 30 حتى 36 هكذاك. OK. من 30 عام حتى 36 عام. هاكاك. وشنو هي المواصفات اللي باغا فيه؟ انا خصني غير يكون راجل ولد الناس قد مسؤوليته صافي، هذه اهم حاجة. هاكاك. واخا شكون اللي مهتم ببسمه؟ ايوا قال لك الفقيه اللي نتسناو في باراكسو دخل للجامع ببلاصو. هذاك التونسي من الصباح هو مريح ومؤدب ودوك الشوفات، والسيد مرة مرة يتلفت تينتر نترات تيدير ديك الشيشة électronique ولا داكشي. كان عايق بيه الفقيه، تيقول دابا يهدي الله، دابا يهدي الله بالنساب وكتر وينزلو صافي مشى بحالو. نشوفو اختي بسمة اش غدير مع هاد الولد هذا، تيبان فيه ظريف. الله يحفظك، الله يكبر بك الفقيه. قول لي اخويا في اوروبا انت ياك؟ واه. تبارك الله متريني مع راسو، ناشط مع راسو، هادشي اللي بغينا حنا. هبط نتايا السيد راه صافي سبقك، مسح الكاميرا دير. قول لي اخويا شنو سماك الله؟ سميتي محمد. محمد. شحال في عمرك؟ عمري 30. 30 عام. فين ساكن؟ مدريد. مدريد. مزيان. وانت اش كدير في حياتك؟ كنخدم في لوبرا. قرب ما تنسمعوكش. كنخدم في لوبرا. اه. كنخدم في لوبرا لوبرا. كان لوبرا. داكشي ديال البني. مزيان. زليج، الرخام، faïence. كتخدم من راسك ياك؟ واه. والاصل ديالك منين في المغرب؟ تازي. تازي. مرحبا. والبليه كتكمي كتشرب؟ ما كمين ما شرب. ما تكمي ما تشرب. الصلاة كتصلي شوية ولا والو؟ ضروري الصلاة. ها قول لي، بغي هاد العفريته بغيتيها؟ الا كتب الله. اه. طلعت على، واه. طلعتي على قبلها؟ واه، طلعت على قبلها الا كتب الله. باغي المعقول. الا كتب الله ان شاء الله. واخا هضر معاه، تفضل. السلام عليكم. عليكم السلام. واش الاخت ça va لاباس؟ لاباس الحمد لله، انت مزيان؟ الحمد لله اختي، الله يحفظك. شنو الاسم ديالك؟ بسمه؟ بسمة آه. منين انت يا بسمه من المغرب؟ طنجة. انت في الناس طنجه. شنو من الشروط ديالك يا بسمه؟ انت منين في المغرب؟ انا تازي. اه مزيان. الله يزين ياك. انا ما عنديش شروط، يعني صعب، بغيت غير راجل ولد الناس وصافي. لا واه لا واه لا واه. ما حتى شروط. كاينه شي مرة كتمشي بلا شروط، ما كنتي يا لا ماشي بلا شروط، وهذيك زعما حاليا كنقول بلي يكون راجل ولد الناس قد مسؤولية. كل مرة عندها شروط، ما غاتمشيش تي رخيصة، كاين شي وحده لا رخيصة. طبعا عندي الشروط ديالي، ولكن داكشي كيرجع زعما اذا كنتي بصح هو نعمل قولي لهم الحلال الشروط، غنعطيك هذيك تهضر الشروط. مع بابا. هذيك الشروط قوليها دابا. زعما يهضر مع والديا هذيك الساعة تلاقيتو بعدا الكلاسيكو الريال مدريد والبارسا. هو فين ساكن في اوروبا؟ الله الله، باش تعرف راه صار فيه خنونه، راه ما معناش. والله معاك ما سمعتوش ملي قال مدريد. ومني قال ريال مدريد فيك تيتيا. كنت كنركز فيه كنشوف. تركزي فيه اويلي أويلي. غيكون راجل اختي. هادو غيضروني سكسي. اسمع ليا، ولكن زعما راه كنشوف راجلي المستقبلي. ان شاء الله. واخا نمشيو معاك في هضرتك، انت كتشوفي فيها شنو باش حسيتي؟ عندي واحد المشكل دابا، انا قصيرة وهو كيبان ليا ضخم واحد شوية، عرفت؟ كيفاش ضخم؟ زعما تبارك الله وافي. كيفاش ضخم؟ راه السيد راه مترينه، ماشي عنده الكرش ولا غليظ. لا شحال فيك في الطول؟ وقف وقف نشوفوك، وقف. والله اسيدي بكون. يزني يا ربي. عادي، شنو الضخم؟ عادي، فين هو الضخم؟ لا صافي مزيان مزيان. السيد راه عادي. تريني لا حيت كان جالس وصافي. علاش قلتي ضخم؟ السيد شحال فيك من كيلو انت؟ انا هي 79. 79 ضخم؟ لا غير حيت كان جالس سحب ليا، صافي سمح لي. راه شي واحد. صافي سمح لي حيت انا قصيرة. شحال فيك في الطول نتايا؟ انا متر 75. متر لا 50؟ صافي متر 60. مزيانه. مزيان. هي قرب تليفون وهضر، قرب تليفون. اي مزيانه. هضر دابا هضر. انت شنو الشروط ديال الفقه والكلمة تبقى عندك؟ انا ما عندي حتى شي شرط، زعما انا عادي يعني ماشي الشروط فحالاش هاد الشرط. قبل ما تسني معاه العقد كتشرطي عليه شي شروط، كيفاش خصو يكون هذا الراجل، كيفاش شنو خصو يتعامل معاك، شرحي لي كلشي هنا بالتفاصيل. خصو يكون راجل مزيان كيخاف الله باش يخاف عليا حتى انا، وصافي حطني عويناتو صافي. يحطك في عويناتو. وانت هضري معايا في المفيد، تاش من عوينات ولا انت هضري معايا في المفيد. زعما الصداق، واش الصداق؟ قبل ما نمشيو للصداق اش كتشرطي عليه؟ شنو الشروط اللي شرطي عليه؟ لا ما عنديش شروط صراحة. غا داخله هكاك. في الله. ودخلوها بصباطكم، ما عندك شروط. لا ماشي ادخلوها بصباطكم، زعما راه غيجي الشروط، ولكن ملي غيجيو حتى نجيبو انت العدل. راك ماشي رخيصة باش غتمشي عندهم بلا شروط. انت راه ربي عطاك كرامة وعطاك عزه، يعني غير قبل ما نتزوج بواحد الراجل نشرط عليه شروط، من ضمنها واش الشروط كتشرطيها. دابا الفقيه، دابا انت خصك تفهمني. دابا انا من دوزت من ديك العلاقة السامه، دابا جا بحال فيا فوبيا واحد شويه، ماشي كانت في ديك الفوبيا، ولكن دابا تشجعت هاد المرة باش نلقى راجل. ودابا انا بقيت كنطلب شروط، دابا انا بقيت كنطلب غير شي واحد زعما يكون ولد الناس، زعما يخف عليا وصافي. مثلا تبغي الراجل اللي يسلخك؟ لا يسلخني لا، حتى لهنا. غير الراجل العصبي اللي يقلب عليك الطوابل؟ لا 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 لا، لا، هذه ما ايوا هضري دوي. هذه ما خصني بغاوها راجل حنا يكون ربي. انسان درويش حنين. هضري. المؤنسات الغاليات. speaky شويه، speaky. حنا المؤنسات الغاليات، يعني ما تجيبش تتهرس عليا الطباسل وتضربني داكشي، لا، هذه ما بغيها لا ربي لا عبدو. انتم شكون؟ المؤنسات. مؤنسات، احيانا المؤنسات زيد احيانا. لا الدق، لا الدق والعصبية ما نبغيوهاش، نبغيو زعما نعيشوا في سلام، سلام وهدوء. هاكاك. هو باينة فيها زعما ولد الناس، ما كيضربش الوليات. كضرب الوليات؟ لا، ما نقدرش. انت باينة فيها درويش. حيدي ديك من التقبه ديال التليفون. قلت لها ما نقدرش نضرب الوليه، حتى اللي والدني وليه. الله. راه باينة فيها ولد الناس. وانا ضد الحقره. دابا انت فين قلت لي في مدريد ياك؟ آه. ما درتي. مزيان. ما عندكش مشكل. واخا ندوزو للاخ الكريم، شنو هما الشروط ديالك انت؟ المهم تكون بنت الناس وصالحه وتكون تخاف الله، الانسان اللي تخاف الله ما عمر تاديك. انت بالنسبة لك المراة مرتك ضروري دير الزيف؟ ان شاء الله ضروري. اها. ضروري دير الزيت، تكون تصلي. لا هي الصلاة، هي الصلاة كتصلي، قالت انا في الوكا تصلي الصلاة ديال الله يرضي عليها، الصلاة والعبادة. باش الانسان يدير واحد الدراري صالحين الا كتب الله. اه وضروري. شوف، هي من ناحية الصلاة ما تخافش، السيدة كتصلي، باش من السيدة كتصلي الصلاة ديالها ما كتفرقهاش، هذا هو اللي عجبني انا فيها. واستقرار هنا ان شاء الله لا كتب الله في مدريد. فين؟ مدريد. اه ان شاء الله، عندي واحد عمي في مدريد. سيدي مليح من الخير. المهم. ايوا بغيتيها؟ سي. اشنو عجبك فيها؟ صراحة كتبان واحد البنيته ظريفة وباينه فيها بنت الناس و tranquille. tranquille يعني شنو؟ دريوشه كما نقولوا. درويشه. هو اش بان لك لاله، بغيتي؟ اه واخا، نتوكل على الله. كيفاش اه واخا نتوكل على الله؟ ماك غتاخدي confiture عايشه هو. راه الزواج هذا راه راجل، واش باغا ارتحيتي معاه ما ارتحيتيش. وانت اللي غيولي. دابا زعما حنا ما دركناش نرتاحوا، ولكن زعما كيبان مزيان ولد الناس. اذا كانوا ناويين المعقول نعطي، تواصل معايا في الخاص، نعطي الرقم ديال بابا يعيط ليه ونقولوا انا قاصد داركم، باغي بنتكم بالحلال. الوالدين كاينين هنا ولا في المغرب؟ في المغرب، في طنجة. ماشي مشكل. شكون عندك هنا من خوت؟ ها؟ عندك خوتك هنا ولا ما عندك؟ عندي خوتي، عندي هنايا اختي وخاي في اسبانيا. اي خلاص ماشي مشكل. خوك في الكفاية. دابا انت الا بغيتيها غتهز ال paquetage ديالك وغتمشي عند اختها لبرشلونة. حاجة باينة، نمشي عند خوها، حاجة باينة. خوك كاين في برشلونة؟ اه كاين. خوك كبير؟ لا هو صغير مني. ومعهم غيهضر هو دابا؟ لا هو اذا بغاني خاصو يجي عندنا ان شاء الله لطنجه دارنا. وانت ما عندك وراق؟ ان شاء الله. لا ماشي مشكل هذيك الساعة. شنو كيفاش ماشي مشكل؟ زعما هو يمشي عند بابا لدارنا، فهمتي؟ هكاك. وانت يمشي عند بابا ويدار معاه ويقول له راه انا ناوي نتزوج بنتك وداكشي، وديك الساعة بابا يجي عندنا لاسبانيا، ماشي مشكل. اصلا هما كيمشيو وكيجيو، حيت انا بابا عنده الدار في خزيرات. باباك عنده الدار في خزيرات؟ يعني ماما وبابا كيمشيو ويجيو، يعني دايما معنا هنا في اسبانيا. كيفاش براسنا زعما حنا في الغربه. باباك وماماك كيجيو لاوروبا عندهم اوراق وانت ما عندك اوراق. ما عندهمش وراق، كيطلعوا بالفيزا. هاكاك. اه. ايوا شوف، الا زقلتي هاد بنت الناس راه ضربك الخلا، الا زقلتي انت هاد ولد الناس ضربك الخلا. صافي نتوكلوا على الله. ايوا باش نكونوا واضحين. صافي والله نعطيك انا رقم ديال بابا وهضر معاه وقول له انا باغي. ديري لي abonner بعدا، ديري لي abonner. دير لي انت abonner في ال compte ديالو. باقي. هذا هو اللي كاين، انسان يتواصل ويدير السبب والكمال الله سبحانه وتعالى. اه، ان شاء الله يا ربي. الله يستر. ايوا الله يسخر الامور. الله يجازيك بالخير. امين. الله يديك. شكرا الفقيه. الله يعاونكم. شكراً بزاف. الله. مبروك وألف ألف ألف مبروك، تبارك الله على أختي بسمة، والله يكمل لكم بالخير. كل تأخيرة فيها خيرة، الحمد لله. قلتي داك الشيء اللي عندك وبقيتي صابرة. للأسف هذاك الشخص الأول كان باين عليه أنه مباغيش هكا، من يطلع هو مستوه يكمي مع راسو ما على بالوش اشنو طاري، زهق مشى طيرو الفطي حيتاش عاق به. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. انت في الأول كنتي بغيتي داك الشخص الأول وحاولتي أنك تبيني بأنك بغيتيه، ولكن مشى حالته. وهاد الشخص الثاني روعة روعة روعة، ولد بلادك، مغربي في مدريد، قريب ليك، مثقف، قاري، خدام، ما شاء الله عليه، ولد الناس، حسن لك من تونسي الأول، حسن لك بزاف منه، ولد بلادك يفهمك وتفهميه، حسن لك من هذاك الأول. هذا هو الرأي ديالي. عجبتني صراحتك عجبني كلامك بزاف، وعجبني انك باغا تبدلي الاحسن وباغا تغيري من راسك. الله يوفقك اختي ويسهل عليك ويسر لك مع هاد ولد الناس وبالرفاه والبنين، تكونوا ان شاء الله اسره وتحققي داكشي اللي تمنيتي في خاطرك. الى هنا تنتهي حلقة اليوم. الى وصلتوا لهنا ما تنساوش كيف ما العادة تخليو التعليق ديالكم والتعبير ديالكم على هاد الحلقة ديال اليوم كيفاش جاتكم. كتبوا في التعاليق الرأي ديالكم، وما تنساوش من طبيعة الحال اللايكات. وسمحوا لي على هاد الكحبة، مرة مرة تنكحبها تتشدني وكيتا اللي تنبغي نهضر فيها تتشدني بحال البحثة. خليت ما درت الحامض والعسل، شربت الزعتر، ال sirop، ما خليت ما درت، تتشدني. une fois نبدا نهضر تتشدني. الله يعافينا والله ينجيكم منها يا ربي. يلا هنا غنقول لكم السلام عليكم وشكرا لكم بزاف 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 حيت تتابعوا الصفحة ديالتي وما مقصرينش من جهدكم وتتخليو لي اللايكات والتعاليق ديالكم. شكرا لكم بزاف من طنجة حتى للقويرة وما نسى حتى واحد. يلا هنا غنقول لكم السلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله ويكون بحال هذا ولا احسن منه كاع، نتفرجوا جميع ونستمتعوا جميع ونشوفوا بحال هاد البنيات هادو اللي تيطمحوا انهم يغيروا من راسهم. يلا بسلام عليكم.